ايه المره دي؟ ايه؟ انجز، هتعمل ايه المره دي؟ مش فاهمك في ايه، عملت ايه؟ هتقعد ترخم عليا ولا ترسمني رسمه مش شبهي ولا هتعمل ايه المره دي؟ ايه المقلب المره دي؟ هي بقى هتعمل ايه المره دي؟ ايه؟ انجز، هتعمل ايه المره دي؟ مش فاهمك في ايه، عملت ايه؟ هتقعد ترخم عليا ولا ترسمني رسمه مش شبهي ولا هتعمل ايه المره دي؟ ايه المقلب المره دي؟ مالي بيه مش فاهم. هو انت عايزه ايه مش فاهم؟ مقلب، لا انا اللي عايزه. انت عايزه مين؟ انت اللي جاي. انا مش اللي رسمك عايزة اصلا. لا راسمني كده كده يعني، بتعمل كده في كل الفيديوز بتاعتك. لا انا اصلا مش رسمك على فكره خالص. امال جاي تعمل ايه؟ انا جاي اسلم وماشي على فكره بس عادي. بس كده؟ بس يعني كده. انت مش راسمني جاي تسلم بس كده؟ جاي اسلم سالك ليه بس وماشي خلاص ده كده. ايه ده؟ انا غيرت المحتوى جاي بتاعي. كاميرا مخصوص وجاي عشان تسلم عليا بس. انا غيرت المحتوى بتاعي، انا دلوقتي باجي بسلم على الناس وبمشي بس ليه كده. بجد؟ والله. ده ايه ده؟ بجد. اوكي. فيعني بس انا مبسوط جدا انا سلمت عليكي. تمام، والفرصه سعيده جدا. ايه ده؟ هو مين ده؟ انت كده يعني جامده كده يعني؟ ناصحه؟ انا مكتشفها ازاي؟ تحفه. تحفه بجد. ده انا بالظبط. ايه جواب ابتدائي اللي انت عملتيه ده؟ انا برضه بعمل جد دايما، عماله اسالك من الصبح مش راضي تقول. ولا مش ماشي، انت كده الثقه دي منين اللي هو؟ مش رسمة، ما هيش رسمه ايه؟ ما في رسمه اهو. امال ايه بقى؟ اصل شايفك واثقه من نفسك قوي بتاع، وهي يا ترى تعمل ايه؟ ايوه، ما طلع في رسمه يبقى لازم ابقى واثقه. انا اول مره اندم ان انا مش عامل مقلب في حد. انت بتسلم مقلب بجد ولا ايه؟ لا بجد. ايوه طلعت انا صح في الاخر يعني. طب هي شبهك ولا لا طيب؟ ده انا بالظبط. بجد؟ مش شبهي بس. هو انا اصلا على فكره محمود انا كنت بتلخبط فعلا صحيح. دي اصلا مش بتاعتها، لا سوري انا اسف جدا بس على اللخبطه اللي حصلت دي، بس سوري. ايه ده يعني؟ سوري بس بتاعتي يعني. ثانيه بتاعتك اهي. ايه ده؟ لا مش انت، اتفضلي انا اسف جدا سوري. ايه ده؟ مين دي؟ اتلخبطت سوري معلش. دي؟ ده انت اهو. انا مين؟ دي بتاعتك سوري. شبهي دي. اهي نسخه منها حمص اهي. فبجد والله انا مبسوط جدا ان انا فرحتك. ميرسي، شكرا بجد، شايف ان دي شبهي يعني. مبسوط بجد ان انا فرحتك بجد بالرسمه لا انا فرحانه قوي بصراحه. يا ريت كنت لك من الاول والله العظيم، بس اديتني هو بقى هيفيد هنا، انت كده عارفاني اصلا. ليه الاسف؟ ماسكه الكاميرا. عماله اقول فين المقلب. قاعده تعملي انت في الجو ده اصلا كده؟ مفيش والله، قاعده بشرب نسكافيه كده خالص. نسكافيه؟ اوكي ماشي. انا بجد مبسوط جدا ان انا فرحتك والله بيها برضه عامه يعني ايا كان، رغم نصيحتك الفظيعه دي بصراحه يعني. نصحتي ودي جت لها صح في الاخر طبعا. بس عامه برضه هجيب لك برواز احط لك في الرسمه ميرسي قوي كده بجد. فاهمه؟ يعني انا بقالي فتره ما بقتش مسالم كده بجد والله، بس يلا مش مشكله كده يعني. مسالم؟ والله. مع اللي انت وريتها لي دي؟ ما انا كنت مسالم، انت اللي خليتيني مش مسالم. مش عايز اشوف. ماشي. فرصه سعيده جدا بجد والله. انا اسعد ميرسي جدا.